يقول ابو فاضل كيف القلب يتعب، النفس ضاقت ما لقينا سلاها، باقي الحشا من وجعته والشعر شاب، والعين من عيش العمى كلماها. احلى غربتي طابت ولا موطني طاب، ولا اتضح لي ارضها من سماها، ضاع العمر بين المخالب والانياب، مثل الضحيه ما درت من رماها. ولا صاحبي صاحب ولا قراب يقرب، يا ويح نفسي منهم يا ضماها. ضاقت بي الدنيا وفرقت الاحباب، والقلب ماتت زهرة ذي حماها.